اخوك اللي فات بضيج بالك بالحكي بجرحه، اخوك اللي فات بضيج بالك بالحكي بجرحه، سامح واعف عن النصار وافتح للصلح صفحة، وتريض من يجيك الغيظ وعقلك بالصبر سلحه، اخوتك تجوتك بالضيج مالك ما نفع ربحه، اخوتك تجوتك بالضيج مالك ما نفع ربحه، الوقت شيخ صغار القوم والشايب كسر رمحه، وعليه يدور الزلات ويريد من الوفا يشلحه، الحادل موش بمر النوق ما يلتم شمل وضحه، عشيرة وبيها 100 شيخ طلايب ناس هم مرحة، هالشيخ ويا الشاهول توارد، هالشيخ ويا الشاهول توارد، يلتم خيط السبحة عليه.